والسلام هو الحب والاحترام، وإن العيش بدون أذى ولا جرح ولا ميت. أخرج وأنا خايفة من المدرسة، أمشي في الشارع خايفة، ألعب في الحوش خايفة، كل لحظة وأنا خايفة. أتمنى أن الحرب توقف وأن إحنا نعيش حياتنا بسلام، وكل بنت أو ولد يعيشوا حياتهم بسلام، وأني أكمل حلمي وأكمل دراستي، وإن شاء الله أني أكون طيارة.